بسم الله. السلام عليكم خاوتنا، صحة عيدكم، عيد مبارك عليكم، ينعاد علينا بالصحة والهنا ان شاء الله. خاوتنا عندنا سلعة جديدة بزاف، مرحبا بكم معانا. عندنا les rideaux 3 pièces، كاين les couvre-lits، coffreta، les chandeliers، les serviettes، sortie de bain. تطلعوا شوية ونوري لكم شوية، كاين سلعة جديدة بزاف. مرحبا بكم خاوتنا، عيد مبارك، صحة عيدكم. عندنا les rideaux 3 pièces. انا في المحل تاع باب السبت خاوتنا، عندنا محل في باب السبت وعندنا محل في ولاد يعيش. عندنا هذا الموديل 3 pièces، rideau cache-rideau، فيه deux panneaux زوج وال rideau الوسطاني. هذو في 3 200,000، 200,000. فيه ال gris، فيه هذه ال rose شابة، motif شباب تاعو. هذا هاو الوسطاني تاعو، فيه الباج، هذه beige clair، وفيه ال marron، marron chocolat. شباب شباب هذا 3 pièces. ال voile هاي تاعو يجي chambre، يجي chambre ولا صالون كيما تحبي ديري ديري. 200 3 pièces، سومه هايلة. عندنا تاع قذيفة الهواء ثاني، خلنا موديل هذا قذيفة الهواء، motif جديد، motif جديد هذا. وثقيل ولا لا؟ ثقيل هذا ال motif تاعو جاي كاع chargé. ماشي الاول، الاول جاي شوية خفيف، هذا ثقيل. ثقيل même البورتة تاعو كبيرة. البورتة كبيرة. ال motif تاعو هايل، فيه 2 متر. هذا 2 متر 90,000. شنو ال noir تاعو شحال؟ 90,000. ال motif تاعو 2 متر ب90، فيه 2 مترات. زيد عندنا هذا ثاني الموديل 90,000، هذا مكاش خلاص منه. هذا كاين هذا 3 متر ثاني جديد. فيه ال grenat، شو les couleurs تاعو فيه؟ كاين ال rose، ال marron، ال marron، ما فيه ال blanc cassé، blanc cassé ماناش معلقينو برك. خاوتنا بارطاجيو لنا غير ال live معاكم باش يشوفوا خاوتكم. كاين les promotions، كاين ال solde، كاين السلعة، كاين الخير، كاين الجديد، كاين. مرحبا بكم خاوتنا. عندنا هذا ال drap، ما فيش تصويره، يجي 4 pièces. هذا drap housse و drap وزوج مخايط. drap تاع housse تاع مليح، drap housse، drap housse من التحت، drap housse و drap وزوج مخايط. هذا 160، 160,000. فيه les couleurs، فيه كاين بزاف les motifs و les couleurs. 160,000. زيد واش عندنا سفيان؟ عندنا بيماك. ايه البيماك. عندنا هذا ثاني كال rideau، هذا فيه 2 متر longosa، 2 مترات. فيه les couleurs تاعو، فيه ال beige، marron، ال marron، grenat بال noir، grenat بال noir، ال noir وحده، ال noir، noir ثاني شباب تاعو، ال noir وحده. noir هايل. هذا تاع اول يجي شباب في الاول. ال gris، ال gris. هذو هما كاع les couleurs، وال rose اللي نشادو هذا. هذا سومه هايلة خاوتنا. عندنا هذا ثاني دخل، هذا 80,000، زوج ب150، 80، زوج ب150. فيه وردات، وردات، فيه ال noir، زيت ال marron وال beige. صح. هذا قلنا 80، زوج ب150. الاولى كاين، الاولى هاي راح نوصلوا. عندنا هذا ال arrière، هذا 100,000. les panneaux دوكا 100,000، 100,000. هذا 100,000. هذا panneau 100,000. grenat، grenat، ال bleu، ال gris، وال rose. فيه 5 les couleurs. الاولى راهو كاين ثاني، الاولى كاين، الاولى كاين هذا ال motif وكاين هذا deux motifs، deux motifs. هذا في جديد تاعو، هذا تاع هذا 140 تاع الفيلي ثاني كاو كاين. كاين les couleurs اللي فيهم، فيه كاع les couleurs، ال noir، ال rose، ال beige، grenat، كاع les couleurs كاينين. صح. الكوزينة ثاني راهو كاين كاع les couleurs. الطويل 70 والقصير 50. خاوتنا مرحبا بكم، بارطاجيو لنا غير ال live خاوتنا باش يشوفوا خاوتكم معاكم. بيماك خلي deux modèles. ايه كاين هذا تاع 600 البيماك، فيه trois couleurs. ها هذا هو، فيه ال blanc، هذه بال beige، blanc بال beige، وكاين بال rose، وكاين في ال rose وال beige وال blanc، trois couleurs. هذا normal، وهذا normal، هذا 530. هذا موديل، هذا 530. 530. يجي 4 pièces كيما مصور، فينك ال beige وال rose وال blanc. هذه على البرده وال motif في القضية. ايه هذا فيه شغل قضيفه، الحاشية تاعو في القضيفه، وهذا يجي فيه ورده من وورده من. بس بين هذا. إيه عندنا هذا تاع 3 pièces، فانيك ال rideau شباب، هذا ال marbré 230، 3 pièces. deux panneaux. deux panneaux voilés، فيه ال gris هذا ال rideau تاعو، فيه الباج، كاين ال bois de rose تاعو فانيك شباب، bois de rose هايل تاعو، وكاين beige clair، وفيه ال beige ال clair. زيد واش عندنا سفيان؟ عندنا. السلام، مرحبا بك. الشورى، الشورى كاين بزاف les modèles. عندنا الشورى. عندنا الشورى. الشورى كاين تاع 120 mille. بسم الله. Les motifs هذو. هذه تاع 120. وهذه؟ هذه 100. 100 صح. هذه 100. هذه. هذيك تاع 120. زيد هذه. زيد 120، هذه 120. عطيني هذه. هذه كاع 120. ها فيها les motifs بزاف، 120، هاي ال gris تاعها. ال gris تاعها هذه في الموديل اللي تاع الدمعة. جديد، ايه هذه في ال motif في الجديد. هذيك تاع 100. هذيك تاع 100 شابه، سومه مليحه، 100 mille، تفريشه وزوم خايد 100,000. فيها ثاني les couleurs كاع شابين تاعها، ال gris foncé، gris clair، ال beige. عندنا ال simple تاعها، simple 110,000، 110 mille. خاوتنا مرحبا بكم معنا. الاخر تاع 260 خليك. Couvre-lit تاع 260 فانيك دخل او كاين منه، ها هو معلق، فيه ال saumon، فيه الباج، فيه blanc cassé، فيه كروفات، كاع les couleurs كاينين. وهذه تاع ال sac تخليني ثاني. وشنو هي؟ تاع ال sac. تاع ال sac كاين، ما نعرف كاع شحال سومتها. صافي تاع ال sac كاينه، المهم معليش نوري لهم حبه من تاع ال sac من بعد. اه les assortis دابا فانيك عندنا les modèles، كاين 440، 440، 3 pièces، هادو كاع 440، 3 pièces، سربيته كبيرة صغيرة و assortie de bain، سربيته كبيرة صغيرة و assortie de bain. هاي تاع ال sac. هاي تاع ال sac خلوها. شو متى مانيش عارف، على غدوه ان شاء الله نقول لكم السعر تاعها. خويا سعيدك الله يحفظك، معليش معليش سعيد، عيتو بخير، الله يحفظك، صح امس. خدمتها ها كيف تعلق، ها الشنطة. ايه ديري فيها السيكان، ديري فيها شابه شابه هذه، و les couleurs كاع باهيين تاعها. تعلق. تتعلق بال cintre تاعها، بال cintre وكلش. هذه دخلتها. هذا واش عندنا سفيان؟ صوت كاين les modèles بزاف تاع les marques، هذا 440، كاين les modèles، كاين 260. Tapis هذاك نخرجوا لل tapis. خاوتنا نذكركم بالمحلات، عندنا محل في ولاد يعيش عند البوسطه تاع دواجله، وعندنا محل في باب السبت تحت موبيليس، centre commercial Ville de Rose، la Ville de Rose. الزرابه فاني كرام عندنا les modèles، ها الصغير 550 والكبير 620، زربيه ب les cendriers 620، 3 sur 2 في الباله، والصغير كاع 550. الصغير فيه 2,20 على 1,60. خاوتنا مرحبا بكم، ما تنساوش غير تبارطاجيو لنا ال live معاكم. عندنا قلنا محل في باب السبت ومحل في ولاد يعيش. بارك الله فيكم خاوتنا ومرحبا بكم. وغدوه ان شاء الله، غدوه بالحد، غدوه ان شاء الله نفتحوا في المحل تاع باب السبت. ومرحبا بكم والسلام عليكم ورحمة الله.